أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك اليوم الحق. ذلك اليوم الحق. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. شاء فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. ومن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. فمن شاء اتخذ فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. شاء اتخذ فمن شاء شاء اتخذ فمن شاء اتخذ تشديد है बेटा. شاء اتخذ شاء شاء اتخذ اتخذ شاء اتخذ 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 شاء شاء اتخذ همزة زبر زبرت أت. فمن شاء أت فمن شاء أت أت فمن شاء اتخذ فمن شاء اتخذ اتخذ فمن شاء اتخذ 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 شاباش. فمن اتخذ شاء اتخذ فمن شاء اتخذ शाबाश. दोबारा पढ़े. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. إنا أنذرناكم إنا أنذرناكم عذابا قريبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. ما قدمت يداه
ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا ما قدمت يداه وي يداه وي ما وي قدمت يداه ويقول الكافر ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. يداه ज्यादा खींचना नहीं है इसको यदाहु ज्यादा नहीं खींचना ما قدمت يداه ما قدمت يداه ويقول الكافر जी ما قدمت يداه ويقول كافر ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. शाबाश दोबारा पढ़िए ذلك اليوم الحق ذلك اليوم الحق. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا فمن شاء اتخذ فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. فمن شاء اتخذ فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. اتخذ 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 إلى ربه مآبا إلى ربه مآبا. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا فمن شاء اتخ- فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. را पर पढ़े ويقول الكافر كافر
ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.